اخوان كلكم شفتوا هاد اللقطة هادي، بطبيعة الحال كلكم، العالم كامل، المغرب كامل شاف هاد اللقطة هادي. اخوان انا ما لقيت لا حتى شي تفسير، اللي لقى شي تفسير يقول لي هاد اللقطة شنو كتعني عندهم عند الكراغله في العقل ديالهم، يكتب لي في commentaire شنو كتعني. انا غنقول لك شنو كتعني بالنسبة لي انا وكرأي ديالي. هذه كتعبر على اش غادي نقول لك، على كحوليه القلب اللي عندك، وعلى ثاني حاجة انك مقروص من جهة المملكة المغربية الشريفة، ما عاجباكش التقدم ديالها وهذا. وما تبقاوش تهضروا على الصهاينة، ما تبقاوش تهضروا على الصهاينة. الصهاينة قدر العقل ديالهم تيقول لهم ان الديانة ديالي صحيحه وخصني نطبق وخصني ندير وخصني، نتوما مسلمين وشنو كديروا؟ نخبي انا ال drapeau ديال الجامعة الملكية لكرة القدم اللي مستقبلاك وموكلاك ومشرباك ومنعسك احسن اوطيلات ما كنتيش تحلم بهم كاع، وتجي انت دير ال drapeau، وكذلك تجي انت الاذاعة ديالك وتخبي الخطوط الملكية الجوية. هذا راه هي، شوف هذا هو البغض والكره، اف شي الكراغله بزاف.